قبل ما نبدأ احب اقول لكم لو انتم مش مشتركين في قناتنا التانية قناة فورتيكة الانمي فروحوا اشتركوا فيها دلوقتي، لان الفترة الجاية هننزل عليها ملخصات كتير. فروحوا دلوقتي اشتركوا واتفرجوا على اخر فيديو نزل. ومن غير ما اتكلم كتير يلا بينا نكمل حكايتنا. لو ما شفتش الجزء اللي فات والاجزاء اللي فاتت من حكاية لوفي فروح اتفرج عليها دلوقتي علشان تقدر تفهم بقية الحكاية. في الجزء اللي فات من حكاية لوفي شفنا واحد من اقوى القتالات، واللي كان قتال البيج مام ضد كابتن كيد وترافراجالو، واللي كان حرفيا قتال في مستوى تاني من القوة، وكانت البيج مام متفوقة فيه، وكان برضه كابتن كيد وترافراجالو متفوقين فيه. وشفنا في القتال دوت قوة البيج مام الحقيقية وقوة كمان كابتن كيد وترافراجالو، والقتال الكبير اللي حصل ما بينهم واللي انتهى بهزيمة البيج مام ووقعها في الحمم البركانية اللي عملها ترافراجالو. وشفنا كمان هزيمة لوفي على ايد كايدو بعد قتال قوي جدا بسبب عضو السايفر بول. وشفنا كمان حكومة العالم اللي كانت بتتكلم على فاكهة شيطان معينة. وشفنا كمان الفيل زونوشا اللي كان بيتكلم مع مومونوسكي وقال له ان جو بوي كدعان. وشفنا في النهاية ان كايدو عمال يهاجم اعضاء التحالف وخلاص هيخلص عليهم. وكمان شفنا ان لوفي بدأ قلبه ان هو ينبض وبدأ انه يتحول لتحول جديد. فيا ترى هو ايه اللي هيحصل بعد كل اللي حصل دوت، وهو ايه تحول لوفي الجديد دوت؟ تعالوا بينا نعرف مع بعضينا ونكمل بقية الحكاية. بعد ما الفيل زونوشا قال لمومونوسكي ان هو سمع ايقاع طبول التحرير وان الجو بوي قد عاد، بنشوف الوقت دوت لوفي اللي قلبه بيرجع ينبض مره تانية، وبيبدا كمان يطلع منه دخان ابيض، وبيبدا شعر لوفي ان هو يتحول للون الابيض. وفجاه لوفي بيرجع يقف على رجله مره تانية وبيتكلم وبيقول ان هو مش عارف هو ايه اللي بيحصل، ومفروض ان هو يكون خسر، لكن لسبب ما فهو مستمتع بكل اللي بيحصل وقادر ان هو يقاتل تاني. وبيبدا في الوقت دوت لوفي ان هو يضحك بطريقه هزليه غريبة، وفجأة لوفي بيبدأ ان هو يتحول لتحول جديد وكل جسمه بيتحول للون الابيض. وفي ظل تحول لوفي دوت بنشوف الجوروسكي الخمسة اللي بيكونوا لسه قاعدين بيتكلموا عن فاكهة الشيطان المعينة اللي كانوا بيتكلموا عليها، واللي بيتضح انها فاكهة المطاط، فاكهة لوفي. وبيقولوا الجوروسكي لبعضيهم ان هما بقالهم 800 سنة بيحاولوا ان هم يحصلوا على فاكهة المطاط، لكن في كل مرة بيحصلوا فيها عليها الفاكهة بتهرب منهم وكأنها مش عايزاهم، وان فاكهة الشيطان بتاعت لوفي من فواكه الزون، علشان كده ليها اراده خاصه وبتختار المستخدم بتاعها بنفسها. لكن برغم ان فاكهه المطاط هي من فواكه الزون الا انها مش زي فواكه الزون التانية، ودوت لان فاكهه المطاط ليها اسم تاني محدش يعرفه، والاسم دوت فيه كلمه حاكم، والاسم هو فاكهه محارب التحرير، فاكهه حاكم الشمس نيكا. الجوروسكي الخمسه خايفين ان فاكهه المطاط ديت يتم ايقاظها، علشان كده حاولت انها توقف المعركه بين كايدو ولوفي، لان فاكهه المطاط ديت لما بيتم ايقاظها بتدي المستخدم بتاعها قوة غريبة جدا، واللي معروفة بالقوة الهزلية والاكثر سخافة في العالم. لكن خلاص بيكون فات الاوان، الحكومة مش هتقدر انها تمنع ايقاظ تلك الفاكهة. لوفي في الوقت ده بيكون خلاص اتحول للجير الخامس، واللي هو بمثابة ايقاظ فاكهة الشيطان بتاعته. لوفي خلاص وصل لذروة قوته، بقى قادر ان هو يحول كل حاجة حواليه لمطاط، وكمان الهاكي بتاعه عمال ينتشر في كل مكان. وفي نفس الوقت في الاسفل عند اعضاء التحالف اللي بيكون كايدو عمال يهاجمهم من كل مكان، بيسمعوا كلهم صوت لوفي، وكمان بيحسوا بالهاكي بتاعه وبيعرفوا ان لوفي لسه عايش. كايدو هو كمان بيستغرب اول ما بيحس بالهاكي بتاع لوفي، لكن بيتفاجئ كايدو بايد لوفي العملاقه جدا اللي بتمسكه وبتبدا انها تسحبه للسطح وسط ذهول كل اعضاء التحالف. وبيقدر لوفي بكل سهوله ان هو يطلع كايدو لاعلى جزيره اونوجاشيما مره تانية، وبيبدا في الوقت دوت لوفي ان هو يتقاتل مع كايدو وبيعمل عضلات لنفسه، وبيبدا ان هو يضرب كايدو ضربات قويه جدا. كايدو حرفيا مش فاهم اي حاجه ومش فاهم هي ايه الضربات الهزليه اللي لوفي عمال يضربها له دي، وفعلا لوفي بيفضل يضرب كايدو بضربات هزليه وسخيفه جدا وهو عمال يضحك، والمعركه كانها اتحولت لمعركه رسوم متحركه. كايدو بيفضل يتضرب من لوفي لحد ما لوفي بيبعد بعيد كايدو، وكايدو في الوقت ده بيكون متعصب جدا وبيحاول ان هو يهاجم لوفي اللي عمال يضحك بهجوم قوي جدا من النيران. لكن لوفي بيقدر ان هو يحول الارض المطاط، وبيقدر ان هو يتصدى لضربة كايدو بكل سهولة ويرد كمان الهجوم عليه، وبيتصاب كايدو بهجوم النيران بتاعه وبيتعصب جدا لان هجوم النيران بتاعه اترد عليه، ولكن في نفس الوقت بيكون مبسوط جدا ودوت لان لوفي لسه عايش. وبيقول كايدو لوفي كويس ان انت لسه عايش، ودوت لان انا ما كنتش عايز انتصر في المعركة بالطريقة اللي انتصرت بيها ديت، وان هما دلوقتي هيكملوا القتال ما بينهم. لوفي بيرد على
على كايدو وبيقول ان هو ما يشيلش هم نتيجة المعركة الاولانية لان النتيجة الحقيقية هتظهر دلوقتي. وبيستعد كايدو علشان يهاجم لوفي، لكن قبل ما بيهاجمه بيكون كايدو مستغرب جدا من شكل لوفي ولونه الابيض دوت، وكمان لان الارض من تحتيه بتتحول لمطاط. وبيعرف كايدو في الوقت دوت ان لوفي ايقظ فاكهة الشيطان بتاعته علشان كده قادر انه يحول الارض من تحتيه لمطاط، لكنه بيكون مستغرب جدا من شكله ولونه الابيض دوت. وبيبدا في الوقت دوت كايدو ان هو يهاجم لوفي وبيمسكه بسنانه وبعدها بياكله وبيبلعه. لكن لوفي بعد ما كايدو بيبلعه بيبدا ان هو يضرب كايدو ضربات قويه جدا من جوه جسمه، وكايدو حرفيا بيكون مش قادر من قوه الضربات دي. وبعدها بيبدا لوفي ان هو يكبر حجم جسمه وجسم كايدو كله بينتفخ، وكايدو حرفيا بيكون مستغرب جدا لان جسمه مش مطاط، وبرغم كده هو دلوقتي بيتمدد وكأنه مطاط. وفي نفس الوقت ده بيكون مومونوسكي وياماتو وصلوا للسطح عند لوفي علشان يشوفوا هو ايه اللي حصل للوفي بعد ما قلبه توقف، لكنهم بيتفاجئوا اول ما بيلاقوا كايدو بالحاله دي. وبيخرج في الوقت دوت لوفي من جوه جسم كايدو وبيطير في السما وسط السحاب. وقبل ما كايدو يفهم هو ايه اللي كان بيحصل له من شويه بيتفاجئ بلوفي اللي بيظهر من وسط السحاب وهو حجمه عملاق جدا. مومونوسكي وياماتو بيتصدموا اول ما بيشوفوا لوفي اللي بقى حجمه عملاق كده، وكايدو بيحاول ان هو يهاجم لوفي العملاق، لكن لوفي بيمسك كايدو وبيبدا ان هو يلعب بيه ويلفه في الجو، وحرفيا كايدو تمت اهانته بكل معنى الكلمه. لكن برغم كده برضك كايدو مش سهل، بيهاجم لوفي بهجوم قوي جدا من النيران وبيبعد لوفي بعيد عنه. وبعدها بيرجع كايدو لهيئه الهجين بتاعته وبيستخدم الهاكي بتاعه بيقرب من لوفي وبيضربه ضربه قويه جدا بالمطرقه بتاعته المتغلفه بالهاكي، ومن قوه الضربه لوفي وشه بيطير لاسفل جزيره اونوجاشيما في الطابق اللي تحت. وبيتصدم كل اعضاء التحالف اول ما بيشوفوا وش لوفي العملاق دوت، وبيكونوا مش عارفين هو ازاي لوفي بقى عملاق بالطريقه دي. وبيرجع لوفي للسطح مره تانية لكنه بيكون مش قادر نهائيا وباين عليه التعب، وكايدو هو كمان بيكون مش قادر وباين عليه التعب. وفجاه بيبدا في الوقت دوت لوفي انه هو يرجع لهيئته الطبيعيه من تحول الجير الخامس. وبيستغرب كايدو جدا اول ما بيشوف لوفي بالحاله ديت وان هو مش قادر نهائيا، وبيقول كايدو لوفي ان ديت هي النهايه وان هو دلوقتي يستسلم. لكن لوفي بيقول لكايدو ان هو مستحيل يستسلم ايا كانت الظروف هي ايه. وبيرجع في الوقت دوت لوفي ان هو يتحول لتحول الجيل الخامس مره تانية وهو كله حماس، وكايدو بيكون هو كمان متحمس على الاخر. ومع ايقاع طبول التحرير بحركه واحده بس من ايد لوفي بيقدروا انه يحول الارضيه كلها من تحت كايدو الى مطاط. كايدو بيتحمس اكتر واكتر وبيقرب من لوفي وبيضربه بالمطرقه بتاعته، لكن لوفي مش بيتاثر بالضربه بتاعته. كايدو بيستغرب لان لوفي ما تاثرش بالضربه بتاعته، ولوفي في الوقت ده بيبدا ان هو يتحرك حوالين كايدو في كل مكان، والمكان كله حرفيا اتحول للمطاط. وبيتعصب كايدو جدا من قوه لوفي الغريبه ديت، ولان لوفي كمان مش بيتاثر بضربات المطرقه اللي هو عمال يضربها له. وفي الوقت دوت لوفي بيقرب من كايدو وبيضربه ضربه قويه جدا في وشه بيطيروا بيها بعيد، وبيوقع كايدو على الارض وهو مش قادر. وبيتصدم ياماتو ومومونوسكي من قوه لوفي الكبيره ديت وان هو وقع كايدو على الارض، ولوفي بيكون واقف قدام كايدو وعمال يضحك. وبيكون كايدو مستغرب جدا في الوقت دوت من الطريقه الهزليه والسخيفه اللي بيقاتل بيها لوفي، وانها مختلفه تماما عن الطريقه اللي كان بيقاتل بيها في الاول. وبيقف في الوقت دوت كايدو على رجله وبيتكلم مع لوفي وبيقول له هو انت مين؟ لان انت مستحيل تكون نفس الشخص، لان الطريقه اللي انت بتقاتل بيها دلوقتي مختلفه تماما عن الطريقه اللي انت كنت بتقاتل بيها في الاول، وان انت اكيد شخص تاني. لوفي بيرد على كايدو وبيقول له انا مونكي دي لوفي، ايه الشخص الذي سوف يتجاوزك وسوف يصبح ملك القراصنه. كايدو بيتعصب جدا من رد لوفي وبيقول له ان خلاص كل حاجه لازم تنتهي لحد هنا، لانه ما توقعش ان النتيجه توصل لحد كده، وان هو خسر اشياء كتير في الحرب ديت وخسر رجال ما كانش لازم ان هو يخسرهم. وطبعا كايدو في الوقت دوت بيكون قصده على القراصنه بتوع الاقوياء وجيش الوحوش بتاعه. وبيستعد في الوقت دوت كايدو بكل قوته علشان يهاجم لوفي، وبيستعد لوفي هو كمان علشان يهاجم كايدو. وفي نفس الوقت دوت في ظل قتال لوفي مع كايدو بتكون جزيره اوناجاشيما في الاسفل عماله تشتعل بالنيران، والنيران بقت موجوده في كل حته في الجزيره. اعضاء التحالف حرفيا بيكونوا مش عارفين يعملوا ايه ومش عارفين حتى انهم يتحركوا من مكانهم لان النيران محوطاهم من كل مكان. وفي نفس الوقت دوت بنشوف اوروتشي اللي بتكون النيران اشتعلت فيه وهو تحت الحطام، وبدا اوروتشي ان هو يولع بالنيران ديت وبيكون خلاص هيموت. وفي نفس الوقت دوت بنشوف جيمبي ورايزو هما بيتحركوا مع بعضيهم، وبيقول رايزو لجيمبي ان هو عنده طريقه
طلقة يقدر يطفي بها النيران اللي موجودة في قلعة اونوجاشيما ديت كلها. جيمبي بيستغرب وبيسأل رايزو هي ايه الطريقة ديت، ورايزو على طول بيبدأ في تنفيذ الطريقة ديت علشان يبدأ ان هو يطفي جزيرة اونوجاشيما كلها وما يخليش اي حد يتأذى من النيران ديت. وبيطلع رايزو من معاه لفافة من لفائف النينجا، وبيستدعي من اللفافة ديت شلال مية، شلال مية اشبه بالبحر حرفيا. وجيمبي بيدخل جوه شلال المية دوت وبيبدأ ان هو يتحكم فيه علشان يخليه يتحرك في كل حتة في جزيرة اونوجاشيما ويطفي النيران كلها. المهم سيبكم من كل اللي بيحصل في الاسفل دوت وتعالوا بينا نرجع لمعركة لوفي ضد كايدو. كايدو بيستعد وبيبدأ ان هو يهاجم لوفي بهجمات قوية جدا بالمطرقة بتاعته، هجمات ورا هجمات، ولكن لوفي مش بيتأثر بالهجمات ديت. وبيرد لوفي الهجوم على كايدو وبيهاجمه بوابل من الضربات، وكايدو بيتأثر من الضربات ديت وكمان بينزف. وبيحاول كايدو بكل قوته ان هو يهاجم لوفي، لكن لوفي بيتفادى كل ضرباته وبيطير في السماء وبيستعد علشان يواجه لكايدو هجوم قوي. كايدو بيستغرب ولكن فجأة البرق بيبدأ ان هو يضرب في كل حتة في المكان، وبيظهر لوفي من وسط البرق دوت وهو ماسك البرق في ايديه وبيهاجم كايدو بهجوم قوي جدا من البر. لكن كايدو بيتفادى الهجوم دوت بأعجوبة وبينطلق ناحية لوفي علشان يهاجمه، لكن بيتفاجئ كايدو اول ما بيلاقي ان لوفي متوجه ناحيته بسرعة البر. وبيبدأ لوفي بسرعة البر انه يواجه ضربات ولكمات قوية جدا لكايدو، وكايدو حرفيا بيكون مش قادر. وبيضرب لوفي كايدو ضربة قوية جدا بيرزعه بيها في الارض، وكايدو بيكون متعصب جدا وبيحاول ان هو يهاجم لوفي باي هجمات، لكن هجمات كايدو التقليدية ديت مش بتأثر في لوفي. وبيبدأ في الوقت دوت لوفي ان هو يتحرك حوالين كايدو في كل مكان بعد ما حول المكان كله المطاط، وكمان هو ماسك البرق في ايديه والبرق بتاعه عمال يضرب في كل حتة والمكان كله حرفيا اتحول لفوضى عارمة. لكن برغم كده كايدو بيقدر انه يتفادى ضربات البرق اللي موجودة في كل مكان ديت، وبيظهر كايدو من ورا لوفي ولوفي مش واخد باله، وبيضرب لوفي ضربة قوية جدا بتطير لوفي اخر الدنيا. وبيتكلم في الوقت دوت كايدو وهو متعصب جدا مع لوفي، وبيقول له ما تفتكرش ان قوة فاكهة الشيطان بتاعتك ديت هي اللي ليها الافضلية، وان حتى لو ايقظت فاكهة الشيطان بتاعتك فمش معنى كده ان انت بقيت الاقوى، وان فواكه الشيطان مش هي القوة الحقيقية، وان القوة الحقيقية في العالم دوت واللي هتوصلك للقمة هي الهاكي. علشان كده روجر اصبح في القمة واصبح ملك القراصنة بدون اي فاكهة شيطان وبس بالهاكي. كايدو بيجمع كل الهاكي بتاعه وبأقوى ضربة هاكي كايدو عملها ولم يسبق لها مثيل بيضرب لوفي ضربة قوية جدا، ضربة حرفيا في مستوى تاني من القوة، ومن قوة الضربة الجزيرة كلها بتهتز والمكان كله بيتدمر، وبيطلع كايدو من وسط الدمار دوت كله وهو بيقول ان الهاكي هو اقوى شيء في العالم، وبيكون فاكر ان هو خلاص خلص على لوفي. لكن بيتفاجئ كايدو اما بيلاقي ان لوفي ماسكه وبيحاول ان هو يسحبه وسط السحاب في السماء، وبيتعصب جدا كايدو وبيحاول ان هو يهاجم لوفي بهجمات قوية باعصار التنين وكمان بهجمات من النيران علشان يخلي لوفي يسيبه، لكن لوفي مش بيرضى يسيب كايدو. وبيظهر في الوقت دوت لوفي من وسط السحاب وهو مكبر ايديه الحجم كبير جدا، حجم كبير جدا جدا اكبر من كايدو واكبر من جزيرة اونوجاشيما كلها. وبينزل كايدو اول ما بيشوف القبضة العملاقة ديت وبيتصدم مومونوسكي وياماتو، وبيقول مومونوسكي لياماتو ان لو لوفي هاجم كايدو بالقبضة العملاقة ديت جزيرة اونوجاشيما كلها هتتدمر وكل اللي فيها اكيد هيموتوا. وبيحاول مومونوسكي ان هو يقول للوفي ان هو ما يضربش كايدو بقبضته ديت لان جزيرة اونوجاشيما موجودة تحت قبضته، لكن لوفي بيقول للمومونوسكي ان هو يبعد جزيرة اونوجاشيما من تحت قبضته من قبل ما يهاجم كايدو، وان هو بيثق فيه وان هو قادر يعمل كده. مومونوسكي بيتصدم من كلام لوفي وبيكون مش عارف يعمل ايه، ولكنه بيحاول بكل قوته ان هو يبعد الجزيرة بعد كايدو وبعد قبضة لوفي. وبيقف في الوقت دوت لوفي وكايدو ضد بعضهم وهم طايرين في السماء، وبيقول كايدو لوفي الشكل ديت هي نهاية المعركة، وبيبدأ كايدو في الوقت دوت انه يستخدم واحدة من اقوى تقنياته ويطلق العنان لقوته، وبيبدأ كايدو انه يغطي كل جسمه بالنيران، وبيتحول كايدو في الوقت دوت لتنين عملاق، تنين عملاق كله جسمه مليان بالحموم البركانية واي حاجة بيلمسها بيدوبها على طول. وبيقول كايدو لوفي ان انت مش هتقدر ان انت تلمسني بقبضتك ديت لان قبضتك هتتحول لرماد من قبل حتى ما تلمسني، لكن لوفي مش بيهتم الكلام كايدو دوت وبيستعمل هاك الريو بيغطي بيه قبضته العملاقة وبيهاجم لوفي كايدو وكايدو بيهاجم لوفي، وبيحصل تصادم بين هجوم كايدو وبين هجوم لوفي، تصادم حرفيا قوي جدا، تصادم في مستوى تاني من القوة وبيخلي
المكان كله يهتز. وفي ظل تصادم لوفي وكايدو دوت بيكون كل اهالي بلاد وانو اللي موجودين في عاصمة الزورو بيحتفلوا بمهرجان النار بيطيروا الاماني بتاعتهم. وكانت الاماني والامنيات بتاعت اهالي بلاد وانو كلها انهم يتحرروا من العبودية اللي دامت لمدة 20 سنة وان كايدو واوروتشي يموتوا. وبنشوف في الوقت دوت كمان اعضاء التحالف اللي كلهم بيكونوا حاسين بالتصادم اللي بيحصل بين كايدو ولوفي دلوقتي، وكلهم بيدعوا ان لوفي هو اللي ينتصر وكايدو يتهزم. وفي ظل دعوات اهالي بلاد وانو ديت وكل الامنيات اللي بيتمنوها ديت بنشوف سقوط اول شخص وهو اوروتشي اللي دينجرو بيقطع له راسه وهو بيتحرق في النيران علشان يخلص عليه، واخيرا اوروتشي بيموت. وبنرجع مره تانية لكايدو ولوفي اللي بيكونوا لسه متصادمين مع بعضهم بتصادمهم القوي جدا. وبيبدا في الوقت دوت كايدو ان هو يتكلم ويقول ان الحرب هي اللي بتحدد الرجال وبتحدد كمان مين الاقوى. وبيبدا كمان كايدو في الوقت دوت ان هو يفتكر كل ذكرياته. وبنرجع فلاش باك وبنشوف ان كايدو ما كان صغير كان شخص قوي جدا برغم صغر سنه وما كانش اي حد بيقدر ان هو يقف قدامه. وان كايدو في الوقت دوت كان بيكره حاجه اسمها التنانين السماويه، وكان بيستغرب جدا اما بيلاقي ان في حد بينحني لتنين سماوي، وكان كمان بيكره حكومه العالم. وكانت الحكومه في الوقت دوت بتقبض على كايدو لانها شايفاه شخص خطير، لكن في كل مره كان كايدو بيتقبض عليه فيها كان بيقدر ان هو يتحرر بكل سهوله، ودوت لان هو اللي بيخليهم يقبضوا عليه علشان بيبقى جعان. وبيتضح في الوقت دوت ان كايدو كل ما بيبقى جعان بيعمل مشاكل وبيخلي الحكومه تقبض عليه علشان ياكل الاكل بتاع الزنزانه اللي بيتقدم له، وبعدها بيتحرر من الزنزانه بكل سهوله ويدمر السفينه اللي بترحله للسجن. وطبعا بسبب اللي بيعمله كايدو دوت الحكومه حطت 70 مليون على اي حد يجيب راسه. وفي الوقت دوت كايدو اكتسب شهره كبيره، ومن كتر الشهره بتاعته اتعرض عليه ان هو ينضم لطاقم الروكس اللي كان في الوقت دوت اقوى طاقم قراصنه موجود في البحار. وفعلا كايدو انضم لطاقم الروكس بجانب اللحيه البيضاء والبيج مام. لكن بعد هزيمه طاقم الروكس بدا كايدو في صنع امبراطوريته الخاصه وطريقه الخاص. وفي الوقت دوت كايدو سيطر على بلاد وانو زي ما احنا عارفين، وصنع جيشه الخاص وقوته الخاصه. وكان هدف كايدو ان هو يتربع على العالم كله ويصبح اقوى شخص في العالم كله. وبنرجع لوقتنا الحاضر وكايدو بيتكلم مع لوفي وبيقول له ان هو يصنع اقوى جيش في العالم وهيبقى هو اقوى شخص في العالم، وهيحول العالم الممل دوت لعالم القوه هي اللي بتحكمه وهو اقوى شخص فيه. وان انت مهما عملت يا لوفي مش هتقدر ان انت تهزمني لان انا هو الشخص الاقوى. وبيهاجم في الوقت دوت كايدو لوفي بهجوم قوي جدا من النيران، هجوم حرفيا في مستوى تاني من القوه، وبيخلي لوفي حرفيا مش قادر. وبيكمل كايدو كلامه وبيقول للوفي ان هو دوت العالم اللي عايز يصنعه، عالم بيحكمه القوه وهو اقوى شخص فيه لان القوه هي اللي هتقدر انها تغير العالم. هو دوت العالم اللي انا عايز اعمله يا قبعه القش لوفي. فهو العالم اللي انت عايز تعمله وعايز توصل للقمه علشان تحققه. لوفي حرفيا اللي بيكون مش قادر من هجوم النيران بتاع كايدو اللي هاجمه بيه بيمسك نفسه وبيستحمل الهجوم دوت، وبيبدا ان هو يهاجم كايدو بقوه كبيره، وبيقول لكايدو ان هو مستحيل يتهزم هنا وان هو اللي هينتصر في المعركه دي. وبيحاول لوفي بكل قوته وبقبضته العملاقه ان هو يخلي كايدو يسقط، لكن كايدو بكل قوته هو كمان بيتصدى لقبضه لوفي، والتصادم بين لوفي وكايدو حرفيا مستوى تاني من القوه. وفي الوقت دوت كايدو ما بيقدرش ان هو يتصادم مع لوفي وكمان يرفع جزيره اونوجاشيما، والسحب بتاعت كايدو اللي كانت رافعه جزيره اونوجاشيما كلها بتختفي وبتبدا جزيره اونوجاشيما انها تسقط. لكن في الوقت دوت اخيرا مومونوسكي بيقدر انه يعمل السحب الغازيه، وبيقدر مومونوسكي بالسحب بتاعته ان هو يرفع جزيره اونوجاشيما قبل ما تسقط وكمان يبعدها بعد قتال لوفي وكايدو. وبنشوف في الوقت دوت ان النيران اللي كانت موجوده في كل جزيره اونوجاشيما كلها تم اطفائها، ودوت بفضل جيمبي وبفضل رايزو. وبيكون في الوقت دوت كل اعضاء التحالف شايفين المعركه اللي بتحصل بين كايدو ولوفي عن طريق الفتحه اللي موجوده في السطح، وكلهم بيتمنوا ان لوفي ينتصر والمعركه دي تخلص بقى. وعند كايدو ولوفي بيكون كايدو بيحاول بكل قوته ان هو يصمد امام قبضه لوفي، وبيقول للوفي ان هو مش هيتهزم ابدا وان هو اقوى مخلوق في العالم. لكن لوفي بيقول لكايدو ان هو يخرس بقى ويبطل كلام، وبيبدا في الوقت دوت لوفي بكل ما اوتي من قوه ان هو يضرب كايدو بكل قوته بقبضته العملاقه، وبيقدر لوفي بكل قوه ان هو يدمر التنين بتاع النيران بتاع كايدو، وبيرجع كايدو لهيئه التنين بتاعته الطبيعيه. كايدو بيتصدم من اللي حصل، لكن لوفي بيستعد وبيوجه اقوى ضربه جومو جومو
مومونو لكايدو باكبر قبضة عملها، وهو بيقول لكايدو ان العالم اللي هو بيسعى ليه واللي عايز يعمله هو عالم كل اصدقائه وكل الناس اللي فيه بياكلوا كل الاكل اللي هم عايزين ياكلوه. وباقوى واكبر قبضة لوفي عملها بيضرب كايدو ضربة قوية جدا في وشه، وكايدو بيتلقى الضربة ديت، ومن كتر قوة الضربة ديت كايدو بيغمى عليه وبيبدأ ان هو يفقد توازنه وبيبدأ ان هو يسقط على ايد لوفي. وفي ظل صدمة كل اعضاء التحالف من الضربة القوية التي تلقاها كايدو، وايضا باحتفالات اهالي بلاد وانو في عاصمة الزهور بنهاية مهرجان النار، بيسقط كايدو وبينتصر قبعة القش لوفي في المعركة اللي حصلت بين كايدو ولوفي. وبيفضل في الوقت دوت كايدو يقع ويقع من السماء لحد ما بيدخل له الحفرة اللي ترافرجالو كان عملها ووقع فيها البيج مام، وبيقع كايدو في الحفرة ديت، وبيقع كمان في الحمم البركانية اللي البيج مام وقعت فيها، وكايدو بينتهي للأبد. وبيقدر في الوقت دوت مومونوسكي ان هو يهبط بجزيرة اونوجاشيما بكل سلام على بلاد وانو من غير ما يعمل اي ضرر ولا اي حد يتأذى. وبينتشر في الوقت دوت بين اعضاء التحالف في جزيرة اونوجاشيما عن هزيمة كايدو وانتصار لوفي، وكمان عن هبوط جزيرة اونوجاشيما، والكل الموجودين بيفرحوا باللي حصل دوت وبالانتصار الكبير وبنهاية الحرب. وبنشوف في الوقت دوت لوفي اللي بيكون فرحان جدا بانتصاره على كايدو، لكن فجأة بيبدأ توازنه ان هو يخونه، وبيبدأ لوفي ان هو يسقط من اعلى السماء بعد ما عمل مجهود كبير جدا في المعركة، وبيغمى عليه وهو مش قادر من قوة المجهود دوت. واخيرا وليس اخيرا، الحرب التي بدأت بداية قوية انتهت بنهاية قوية، وتقاتل في هذه الحرب اقوى الاشخاص وايضا سقط اقوى الاشخاص، والان على وشك ان يبدأ عصر جديد وان تبدأ احتفالات ذلك العصر. فيا ترى هو اللي هيحصل بعد كل اللي حصل دوت وبعد سقوط ملك الوحوش كايدو، ويا ترى هو اللي مستني لوفي بعد ذلك الانتصار الكبير هو وكل اعضاء التحالف. يا ترى هو اللي هيحصل بالظبط وايه اللي مستنينا تاني؟ استنونا في الجزء القادم من حكاية لوفي، وما تنسوش تصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام.